والله لا كان لا على البال لا على الخاطر. دخلت هكا بالصدفه، خي ال vendeuse اللي غادي قالت لي: تتا، انت ماك ديما تحب تصور وكل شيء، يجي عيش، يجي اعمل طلة على السلعة متاع نهار الاربعاء. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عسلامة يا أهلي، يا أحبابي، يا أصحابي، مرحبا بكم في مطبخ مقتبسات حبيب. إن شاء الله دخلت لكم بالخير والبركة وانتم محل كل بركة. هذه هي جولة فجائية في عزيزة للسلعة متاع نهار الأربعاء. نهار الاثنين أنا مش ديما نمشي البلاصة هذه الحقيقة. نهار الاثنين مشيت للطبيب متاعي لخي البارح معناه، يا اخي هو مازال الوقت باش نخلط له. تعديت العزيزة هذه لاخي هكاك نعمل في دوره، قالت لي: تتا عسلامة، وينك؟ شنو احوالك؟ عندك مده ما جيتش. قلت لها: صحيح، عندي مده ما جيتش. قالت لي: يجي عيش، وهزت جابتني للجهة هذيا نتاع les stands نتاع عزيز. قالت لي: تتا، انت ماك ديما مستانسه التصوير وكل شيء، هاي جاتنا على بكري ال week-end هذه، الجمعة هذه الواحد السلعه، اجا عمل طل. هاوك هذه السلعة متاع نهار الاربعاء، غدوه ان شاء الله. الحاجة المزيانه اللي فيها هاك المعونك الاخضر، محلاه محلاه، جاي من الشنوة ظهر فيه، راهو مزيان مزيان يهبل. فما les ravis نتاع الواحد ال congélation، وفما كيسين ياسر حلوين. تعرفوا عاد الصيف، الماء والجازوز والعصائر وال citronnade، حاسيلو كيسين يهبلوا يهبلوا، وال glace زاد ترى نوع تنسى الاخر، ياسر انواع متاع كيسين حلوين. شوفوا محلاهم هذوكم الكيسان، شوفوا ذوكم الصحاف هذوما نحكي لكم على les modèles، وهذوكم اللي les pailles وما بن وما بن، ياسر عجبوني. شفتوا محلاهم؟ حاسيلو هاني سبقتكم بالخير، ان شاء الله تراو الخير وتفرحوا. هذوما الكيسان على مزيانهم زاده، شو محلاهم. هاوك شفتوا فما les prix، اما الحقيقة ما ركزتش من الشيرات باش نصور لكم وين les prix. الشيرة لقيتها محلوله، هاوكا مديت وريت لكم منها. وفي البلاستيك فما دبابز متاع الماء متاع الصيف متاع البحورات على محلاهم. شو هذوما متاع ال glace مزيانهم زاده، وهذوكم les plateaux متاع الواحد متاع البيتزا ومتاع المصلي ومتاع الواحد لازانيا. سلعة مزيانة، هي quantité الحقيقة تهبط شوية، أما مزيانة السلعة. وهذا البلاستيك هاكم les supports متاع مغرفة المرقة، والدبابز هذوكم الكل أنواع وأشكال متاع الماء على محلاهم. هذا الديو متاع المايونيز والكاتشاب. حاسيلو دورة خفلف، نحبكم برشا برشا، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساونيش اشتراكات وتعليق حلوة كيفكم. باي باي.